هاي الافكار ال creative، هاي الوجوه الجديدة والافعال الجديده، تغيير جبار هذا. ممثلة صاعدة نور، أهلا وسهلا بيش، نورتينا بترند المشاهير ومهرجان بغداد وبالنسخة الرابعة. هاي أول مرة تحضرين المهرجان ولا حاضرة سابقا بالنسخة السابقة؟ طبعا اهلا وسهلا بيك وبالحضور كلهم. هاي بعدها ما صلحتوها؟ فهو هذا الدور اللي صعد ترند وانشهرت به، الحمد لله. يعني كان توفيقك بهذا الموسم؟ الحمد لله، اي الحمد لله والشكر. يعني دائما تعرضين يعني العالم. شنو هاي سودة؟ شنو هاي؟